إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعين الكرام في قناة كل ما يخص التعليم. في هذا الفيديو اليوم سنتطرق إلى طريقة تقديم نفس باللغة الفرنسية. بعدما قمنا بإحصاء في مجموعتنا على الفيسبوك، تبين أن الكثير من المترشحين يعانون من هذا الإشكال، وهو طريقة تقديم النفس باللغة الفرنسية. دونك سنبدأ على بركة الله لكي لا نطيل في التقديم. la présentation en français, c'est-à-dire تقديم النفس باللغة الفرنسية. حاولت أن أجرد بعض العناصر باللغة الفرنسية إلى جانب اللغة العربية بطبيعة الحال. تجدر الإشارة أن هذه العناصر التي أمامكم هنا يمكنك أن تستعملها في جميع اللغات كيفما كانت، سواء الأمازيغية أو اللغة العربية أو اللغة الفرنسية والإنجليزية والإسبانية إلى آخره. هذه العناصر هي الأساسية في التقديم النفسي، هي التي تعرف هوية الشخص وتعرف الإنسان بصفة عامة. نبدأ على بركة الله. نو برينون يعني الاسم العائلي والشخصي. نو هو الاسم العائلي والشخصي. ثم بطبيعة الحال العمر، لاج، لا سيتوياسيون فاميليال، هل العائلية، هل أنت متزوج، هل أنت عازب، هل أنت إلى آخره. ثم السكن، l'habitation, l'habitation. Et enfin les diplômes, pardon, c'est pas enfin, les diplômes. On a ici les diplômes, c'est-à-dire الشهادات أو الشواهد. بعدها التجارب، إذا قمت بالتدريب في مؤسسات معينة أو كنت تعمل في مدرسة حرة إلى آخره لمدة معينة. ثم اللغات، بطبيعة الحال مهم جدا أن نذكر اللغات التي نتحدث بها مع ذكر درجة هذا الإتقان. ثم الهوايات، بطبيعة الحال من منا ليست لديه هوايات. متابعينا الكرام، على بركة الله نمر إلى الجزء الثاني من الفيديو. هنا كما تشاهدون أمامكم مثال لتقديم النفس باللغة الفرنسية، مع أخذ بعين الاعتبار العناصر التي ذكرناها، العناصر الثمانية التي ذكرناها من اسم وعمر وسكن وتجارب وهوايات إلى آخره. نبدأ على بركة الله. je m'appelle ou là mon nom est, je m'appelle par exemple Karim Ben Flan. J'ai 25 ans. J'habite à Agadir. Je suis célibataire. Je suis marié. Licencié en, par exemple, littérature française. يعني شعبة الإجازتنا، يعني تخصص الإجازة en 2018 par exemple. في السنة هنا نذكر سنة 2018 2017 etc. J'ai déjà travaillé en tant qu'enseignant de la langue française، يعني عملت من قبل كأستاذ اللغة الفرنسية مثلا في المدرسة الفلانية. إذا لم تكن تعمل يمكنك أن تذكر j'ai passé par exemple un stage de 6 mois dans une école privée etc. pendant par exemple 2 années 3 années. Je parle 4 langues, je parle 3 langues, je parle 2 langues. Sinon فقط أذكر أنني أتحدث اللغات التالية. je parle les langues suivantes par exemple l'amazigh, je parle l'arabe, je parle l'espagnol, je parle le français, je parle l'anglais etc. parmi mes loisirs، من بين هواياتي parmi mes loisirs je tiens à citer، يعني من بين هواياتي أذكر مثلا لا ليكتور، المطالعة، لا ناتاسيون، السباحة، ثم السفر، لو فواياج. يعني أنت هنا يمكن لك أن تتصرف بهذا في هذا مثلا هذا المثال يمكن لك أن تتصرف فيه كما شئت فيما يتعلق بمعلوماتك الشخصية. مثلا جو مابيل، انت كتزيد الاسم ديالك والعمر ديالك والسكن ديالك وطبيعة الإجازة اللي عندك والسنة ديال الحصول عليها والتجارب ديالك مع ذكر اللغات بطبيعة الحال. وأخيرا وليس أخيرا الهوايات. إلى هنا نصل إلى نهاية هذا الفيديو. نتمنى أن يكون عند حسن ظنكم وينال إعجابكم، وكذلك لا تنسوا أن تذكروا لنا مثلا طبيعة الدرس القادم. إن شاء الله سنحاول بإذن الله أن نجيبكم ونقدم لكم كذلك المعلومات التي تطلبونها إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.